يا ساتر يا رب يا ساتر. ايه ده؟ خير؟ مالك يا بطوطة؟ الجو حر جدا، انتوا مش حاسين ولا ايه؟ لا طبعا حاسين وهنموت من الحر. انت تعرف بيقولك ان النهاردة درجة الحرارة 32، والواحد خلاص مش قادر ومش لاقي اشرب مية ولا لاقي اكل وهموت من الحر. فعلا عندك حق، ده حتى صاحب المزرعة نسي يحط لنا مية ويزود لنا الأكل. أنا مش عارف هو راح فين النهاردة. طب انا عندي فكرة حلوة، ايه رأيك لما نروح البحيرة اللي في اخر المزرعة؟ ده فيها مية كتير جدا واكيد هنشرب ومش هنبقى حرانين. بس دي بعيدة قوي وفي آخر المزرعة، وبعدين أنا خايف لصاحب المزرعة يجي في أي وقت وما يلاقيناش، ساعتها بقى هنعمل إيه؟ ما تخافش، احنا هنروح ونيجي بسرعة، على الأقل بس نشرب شوية مية ونعوم في المية شوية ومش هنحس بالحر كمان. يعني انت شايفة كده؟ اه طبعا، مش احسن ما نموت من الحر. طب خلاص أنا هاجي معاكي، بس الكلام ده هيبقى على مسؤوليتك انت. ما تقلقش يا صديقي، يعني هي اخرتها ايه يعني؟ على رأيك، ما احنا ياما عملنا كده كتير، ايه يعني هيحصل ايه؟ ها، هتيجي معانا يا أرنوب؟ والله يا بطوطة انا خايف اجي معاكي يحصل لي زي المرة اللي فاتت، مش عارف اعمل ايه. لا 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 لا، ما تقلقش احنا هنكون معاك. طب افرض بقى رجلي اتكسرت زي المرة اللي فاتت؟ قلتلك يا اخي ما تخافش، احنا هنكون معاك. بس خلاص، اهم حاجة تاخدوا بالكم مني. ما تقلقش يا ارنوب، ده انت في عينينا. خلاص يلا بينا نروح. اخيرا وصلنا البحيرة، دي شكلها جميل خالص. طب يلا بينا ننزل بقى. اهم حاجة تنزلوا على مهلكم. اه طبعا، ما تقلقش. خلاص انا هبدأ انا الاول وانزل. انا خلاص نزلت، يلا يا بطوطة انت وارنوب تعالوا انزلوا معايا. حاضر، اديني هنزل اهو. الله، دي المية جميلة قوي. ما تسلى يا ارنوب، تعالى انزل معانا. حاضر يا بطوطة، بس انا خايف. خايف من ايه بس؟ ده المية جميلة قوي. انا خايف اتزحلق واقع زي المرة اللي فاتت. لا ما تخافش، ان شاء الله مش هتقع. طيب خلاص، انا هنزل اهو. الله، المية جميلة قوي، انا فرحانة ان انا نزلت. مش قلتلك المية هتعجبك خالص؟ اما اروح بقى اعوم شوية. ايه ده؟ الحقوا، بص يا بطوطة انت وارنوب، شوفوا مين جاي علينا. ايه ده؟ دول هما. الله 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 الله. بقى كده بتروح البحيرة من ورانا؟ طب كنت قولولنا، طيب ما انتوا عارفين ان الجو حر ومفيش ولا لقمة ولا اي حاجة هناك تتاكل في المزرعة ولا حتى شوية مية. انا كده زعلان، والله العظيم انا كده زعلان. ما تزعلش يا كونان، بس احنا ما لقيناش حد يجي معانا، فقمت اخدتهم وقلت اروح شوية اتفسح واشرب وبعدين العب في المية شوية لان الجو كان حر. طب كنتوا قولولنا طيب، ما انتوا عارفين ان الجو حر واحنا كمان عطشانين وعايزين نروح نبلبط في المية شوية. طب خلاص ما تزعلش، المرة الجاية هبقى اخدك معايا. طب وسعينا كده بقى، عايزين ننط في المية شوية. طيب حاضر حاضر. اتفضل يا سيدي، اديني وسعتلك مكان اهو. الله، ده المية جميلة خالص يا جدعان. عندك حق يا كونان، والله احنا لازم كل فترة نبقى نيجي كده نغير جو. ايوه. خلاص بقى يا اصحابي، احنا هنروح نعوم في البحيرة شوية. ما تنسوش بقى تعملوا لنا لايك وشير
وتدوسوا سبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان ينزل لكم كل جديد. باي باي يا أصحابي.